ومشيت معاه المرة الاولى ومرة الثانية ومرة الثالثة. كان كيدور تما وكيشد اي مشكل تما، كيجمعهم وكيديهم ليهم. كانوا كيعطيوه 100,000 فرنك جزائرية اللي هي 100 درهم مغربية للكيلو. كانوا كيشريوه من عندنا بالكيلو. انا ملي شفتو كياخد الفلوس بان لي حتى انا في ال plan، وكنت باقي صغير في العمر ديال 11 ولا 12 عام هكاك. عجبني الحال ملي شفتو كيدخل الفلوس، صافي حتى انا وليت كنصيد معاه، وليت كندبر على راسي. مع الايام واحد النهار كنت في واحد القنت بوحدي وكنقلب على المشاش فين غادي نصيد، وانا نشد واحد المش. هاد المش اللي صيدت ديتو عادي، ديتو لشناوه باش ناخد فيه الفلوس، وهما يقولوا لي بلي هاد القيط اللي جبت ليهم.